بابا. اشنو بغيتي؟ عطيني 5 دراهم. اش بغيتي 5 دراهم كلها؟ انا نعطيها غير لهاد الراجل اللي كيغوت في الزنقه. ها ودابا عجبتيني امالك، الله يرضي عليك. مزيان هكذا، خصنا نكونوا كنتعاونوا مع الناس اللي ما عندهمش ونعاونوا الفقراء. بسم الله، ها هي 5 دراهم صدقه جاريه. قالت لي استاذه التربية الاسلامية. اش قالت لك؟ هادشي اللي قلتي لي دابا. الله يرضي عليك يا بنتي. مالك؟ اش داكشي؟ لاباني، ما عرفتيش؟ لا عرفتو، ومنين جاك؟ عند عمي اللي كان كيغوت برا. كيفاش عمك اللي كيغوت برا؟ اش كان كيقول هاد عمك اللي كيغوت برا؟ لاباني لاباني، 5 دراهم، 3 دراهم. وانت خديتي ديال 5 دراهم؟ حيت فيه الشوكولا. شنو فيه؟ الشوكولا. ياك؟ تاخد شويه؟ لا. اتنوض ليا؟ اه. غير بشويه. لا. ما بقاتش صدقه جاريه. لا. وبالمقربين اولى.